خالو مشتاقيلك. انا امي احكي لكم قصة. يا بالله. اولاد مسلم ابن عقيل. اللي ماتوا اليوم. خطية ماتوا يوم اليوم 15 ماتوا. انا احب القصص هاي. حبايبي، قصة بدت بعد ما استشهد الامام الحسين بكربلاء. مسلم ابن عقيل كانوا يركضون، فجأة قفوا وعليهم نار واخذوهم. صار بعدها عم خالو. الرئيس مالتهم قال لهم حطوهم بزنزانة بدون لا أكل ولا شرب، حابسهم بالزنزانة أيام. أكو واحد وياهم طيب قرر يفتح لهم الزنزانة، قال لهم شردوا، قال لهم روحوا انتم. والله يركضون وسط الظلام. بعدها يوصلون البيت مال الحجية اسمها طوعة، يقولوا لي خلنا نبقى يمك بس هاي الليلة. قال لهم ماشي، بس كان عندها زوج كان مشارك بالحرب ضد الإمام الحسين. قلت لهم إن زوجي مشارك بالحرب وضد الإمام الحسين. قالوا لها بس هاي الليلة، قلت لهم ماشي. كانوا ناموا بالليل، اجت زوجها وعرف انه موجودين اولاد مسلم ابن عقيل، اتهم من النوم ويقول لهم حان اليوم المنتظر. عندهم ويا المكان غيره. وبعدها صار. وكان عند هذا الزوج عبد، فقال له اقتلهم، قال له ما اقتلهم، قال له تحصى وامغي، قال له انا انفذ لك الشيء اللي انت تريده، بس مو اللي يكون تعصى الله. بعدها صار. شمر روحه بالماء، ما شاف هيك رجال سواها بنفسه هو عمو. صح سوى. ذبحهم. راحوا الدار ولقوا حرمة سخية، وين أهلكم والملامح هاشمية؟ عن نهر مني الفجر بيدك خذاهم، من سياط المؤلمة ينزف دماهم، ركضت الحرمة مثل.